Coucou les amis, ça va? J'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo concernant la procédure Campus France. تعرف راسي خبر ça fait longtemps que j'ai rien posté. صراحة غير مع القراية ومن حاجة لحاجة دونك ما كنساليش. Bientôt غادي نساليو السمستر dans même pas un mois. Donc غادي يكون عندي assez de temps après pour poster plus de vidéos, être plus active في la chaîne. Donc d'abord, je vais essayer de vous parler brièvement de la procédure ou si vous avez des questions, n'hésitez pas. Premièrement, il faut passer le certificat de la langue française. باش يعرفوا comme quoi راه كتفهم la langue, tu peux poursuivre tes études بالفرنسي et tout. كاينين ثلاثه الانواع، كاين تي سي اف، دلف بي 2 والدالف. تي سي اف حتى هو فيه جوج الانواع، المهم راني كاتبه هادشي في ان بوت بابيي باش ما نسى والو. بور لو تي سي اف لا دوري ديالو سي 2 ans كيمشي. بور لو دلف بي 2 et le DALF c'est un diplôme, c'est à vie parce que TCF c'est un test de connaissance. Par contre les autres c'est des diplômes اللي كيبقاو à vie. انا بيرسونيلمون دوزت الدلف بي 2 حيتاش الوقت اللي دوزتو ما كنتش ضامنه راسي كو غادي نجي فرنسا. دونك قلت مع راسي ندوزو ونخليه دو كوتي، و ايفيكتيفمون حتى جيتو 3 ans ابري. باغ كونطخ كنت دوزت تي سي اف ديك 3 ans ابري كنت خاصني ندوز واحد اخر عاوتاني. بون بور لو تي سي اف كاين فيه جوج، كاين فيه داب وكاين فيه تي بي. داب بور لي بيرسون اللي غادي يجيو لا بروميير اني ديال لي زيتود يونيفرسيتير، ça veut dire L1. الثاني اللي هو تي بي سي بور L2 الفوق. كاين دلف بي 2 وكاين دالف. الدالف سي لو بلو افونسي، كيحتاجوه الناس في القرايه ولا في الخدمه، حتى الناس اللي جايين يخدموا في فرنسا ماشي يقراو غادي يدوزوا الدالف. Alors la différence entre DELF B2 et TCF c'est l'oral. في الدلف كيكون l'oral، في TCF ما كاينش l'oral. كندوزو كاملين compréhension orale, ça veut dire des audios et il faut répondre les questions اللي كيتعطاو. Après كاين واحد لو تيكست il faut répondre على les questions ديالو. من موراها كاينه production écrite. Je crois في TCF كيعطيو 3 وفي الدلف الا ما خفتش نكتب زعما حيت صافي لونطون كيعطيو يمكن شي 2. Après في DELF كيعطيو ان سوجي ديال l'oral. كيعطيوك واحد 10 minutes de préparation. كيكونوا بزاف ديال لي سوجي، كدير تيراج او سور السوجي اللي جا فيك، عندك واحد 10 minutes تفكر فيه وكتدخل قدام دي جوري. يفو تريتي و بارلي في لو سوجي واحد 20 minutes وموراها كيبداو يسولوك دي كيسيون يفو ريبوندر. هذه هي لا ديفيرونس. وهادشي علاش بزاف الناس ما كيدوزوش الدال حيتاش فيه لوغال و تي سي اف سهل. مي والله الا وجدتو حتى شي حاجه ما صعيبه. نورمالمون في لي سيت دابا كاين لي زيكزام ديال العوامات اللي فاتوا، كاين كلشي. دونك كلشي كاين في انترنيت. الا خديتو غير واحد شويه في النهار انكم توجدوا غادي تنجحوا سون بروبليم. ما كيكونش داكشي فريمون ديفيسيل. باغ كونطخ DALF c'est plus avancé, niveau plus avancé et vraiment c'est difficile par rapport les autres. Ou pour les personnes qui ont 12 ou TCF, il faut avoir un niveau B2 parce que TCF شنو ما جبتو niveau اللي جبتو كيعطيوه لكم. كاين لي نيفو من A1 ل C2. نورمالمون لي زونيفرسيتي هنايا كيطلبوا مينيموم ان نيفو B2. صراحه كاينين شي وحدين غيقولوا لكم كره كاينين شي وحدين تقبلوا B1 وي كاينين، مي الا ما بغيتوش تغامروا يفو افوار مينيموم ان نيفو B2. بصراحه راه ماشي صعيب. كاينين بزاف ديال لي سيت اللي تقدروا تبريباريو فيهم الامتحانات القدام. الا حطيتو راسكم في لي كونديسيون ديال الامتحان غادي تقدروا تدوزو سون بروبليم. بور لو تي سي اف كيدير جو كرو 1700 درهم. بور لو ديلف اي لو دالف هما شويه رخص عليه، مي ما عقلتش اكزاكتومون على لي بري 1400 جو كرو، مهم شي حاجه بحال هكا. سكي سور كو تي سي اف و دالف و ديلف رخص من تي سي اف. دونك سي ايلوجيك غتجيكم، ولكن هادشي ما كان. بوغ لو ديلف بي 2 يا تجيب بي 2 يا ما كتجيبش الدبلوم. وبوغ لو دالف كيدوزوه الناس اللي كيشوفوا راسهم فريمون يقدروا يجيبوا ان نيفو سي 1. لو تي سي اف راه الا ركزتو فيه مزيان تقدروا تمشيو فيه حتى هو حتى سي ان سون بروبليم، مي مينيموم يفو افوار ان نيفو بي 2 صراحه باش تهنيو راسكم داك لو كوتي ديال واش غادي نتقبل واش غيجيني غوفو. بارفوا كيضيعوا الناس راسهم كيجيبوا ان غوفو بسبب لو نيفو اللي ما جاوش بي 2. دونك يفو بيان بريباري وما يكون غير الخير. Après que j'ai l'inscription sur le site Pastel Campus France, il faut créer votre compte sur le site Pastel Campus France. Alors, فاش كتكريو داك لو كونت ديالكم في Pastel Campus France كيخصكم تعمروا الدوسي ديالكم. كاينين بزاف ديال لي روبريك،
كاين لي زانفورماسيون بيرسونيل، الباركور سكولير ديالكم، اي حاجه كتعلق بكم كاينه تما. بوغ لي جون اللي غادي يدفعوا L3 خصهم يدخلوا لي نوت ديال ترون كومان 6 الباك بروميير اني دوزيام اني. بوغ لي جون اللي غادي يجيو ماستر كيدخلوا غير ديال لونيفرسيتي. من مورا هادشي خصكم تخلصوا واحد 1950 درهم في كريدي دو ماروك. هما نورمالمون لي فري دوسي سي 1950 درهم ديال لي فري د لا بنك. كتخلصوهم كتعطيوهم لو نيميرو الدوسي ديالكم، هذاك اللي كيكون تحت السميه ديالكم ولا فوق السميه، مهم كيبدا بام شي حاجه، و لا كارت ناسيونال ديالكم. ملي كتخلصوا هادشي كتجي لا فاليداسيون ديال الدوسي كامبوس فرانس كي فاليديو الدوسي، باسكو كامبوس فرانس سي لانترميديير ما بينكم وما بين ليكول. دونك كي فاليديو لكم الدوسي ديالكم، من مورا ما كي فاليديو كدوز واحد الوقت كي كونتاكتيوكم بوغ ان اونتروتيان. فريمون لونتروتيان سي تري امبورطون، ماشي زعما خصكم تاخذوه او سيريو، باسكو كيسولوكم اي سا انفلونس الفيزا، حيت هما كيديروا دي ريمارك عليكم، و ابري داكشي سا انفلونس الفيزا. و فرانشمون بزاف ديال الناس جاتهم فيزا غوفو بسبب لونتروتيان. الوغ في لونتروتيان كيسولوكم على الباركور سكولير ديالكم، علاش اختاريتو هاد الدومين ماشي ان اوتر دومين، علاش اختاريتو تكملوا قرايتكم في فرنسا وماشي في ان اوتر بيي، واش ابري ما تسايو قرايتكم واش بغيتو ترجعوا للمغرب او لا. دونك il faut parler en gros de votre projet professionnel. خصكم تبينوا انكم فوزيت موتيفي، عندكم واحد لوبجيكتيف، ماشي بغيتو تمشيو غير باش تمشيو، باسكو الا بينتو كوم كو بغيتو تمشيو غير باش تمشيو راه سوي سور كو غادي يكون زعما غوفو ديال الفيزا. بون après ma cadeau d'entretien et tout, qui بداو يجيو les réponses des universités. Je crois que à partir de mars qui بداو يجيو par exemple جاتك 2 ولا 3 ديال les acceptations, il faut choisir وحده من دوك les universités. فاش كتختاروها كتسناو هي تعاود تفاليدي، فاش كتفاليدي كتصيفط لاكور préalable de préinscription. ومن مورا لاكور préalable de préinscription شنو كتجي ليطاب ديال ça dépend. الا دوزتو l'entretien ديال campus France vous avez le choix، تقدروا دوزوه par Skype، تقدروا دوزوه بريزونسيال. الا دوزتو بريزونسيال كيطلبوا منكم لو جور ديال لونتروتيان تجيبوا معاكم دوك لي دوكيومون اللي حطيتو، باغ اكزومبل الباك تجيبوا معاكم لي زوريجينو. ولا دوزتو بحال انا par Skype، فاش كتجيكم لاكور بريالابل دو بري انسكريبسيون افون دو بروندر لو رونديفو فيزا، خاصكم كدوزو من واحد ليطاب اللي هي لا فيريفيكاسيون دي زوريجينو. كيعطيوكم رونديفو كتمشيو كيديروا معكم اون فيريفيكاسيون 5 مينوت وكتساليو. ابري كيصيفطوا لكم اوتوريزاسيون دو لا بريز دو رونديفو. بور دوسي فيزا كتكون عندكم بزاف ديال لي بارتي كتوجدوهم. اول حاجه كاع داكشي اللي حطيتو في كامبوس فرانس في لو كونت ديالكم باستيل كتديوه معاكم، صافي دير الباك لي نوت ديالكم داكشي كامل الباركور سكولير ديالكم كامل كتديوه معاكم. كيجي كوتي ديبرجمون خصكم سوا ريزيرفاسيون في لوتيل سوا اتيستاسيون ديبرجمون سوا المهم كيكون عندكم كيلكان دو لا فامي كي فا فوز ايبرجي في دوك الايام الاولى كيعطيكم اتيستاسيون ديبرجمون. سوا كتكونوا نتوما دبرتوا على ان لوجمون في لي ريزيدونس اتيديونت، سوا اكسبتاسيون ديال الكروز سوا ريزيرفاسيون دو لوتيل. مهم خصكم فريمون يكون عندكم جوستيفيكاتيف دو دوميسيل وتكتبوا اون ليتر باغ اكزومبل الا كانت عندكم هكا اكسبتاسيون ديال الكروز ولا شي حاجه ولا اوتيل ريزيرفاسيون د لوتيل كتكتبوا بان راه غادي نبقى في لوتيل اون اتوندون انني نلقى لوجمون وكذا، كديروا اون ريزيرفاسيون ديال ان بو بري 15 جور. مهم في الاول يفو جوستيفيي فين غادي تبقاو باش يكونوا هما متاكدين انكم ما غاديش تبقاو برا. كاين دوسي غارون il faut avoir un garant principal ou il abrite un garant facultatif. Donc pour le garant principal خصو يكون عنده un salaire de plus de 6000 dirhams par mois، حيت كيكون ان بلوكاج ديال 8 المليون ونص، يعني 615 euros par mois minimum 615 euros par mois. دونك خص يكون عندكم ان غارون برينسيبال يكون كيلكان دو لا فامي. سينو الا كان عندكم ان غارون برينسيبال فرنسا ما كديروش لو بلوكاج، كديروا غير لاتيستاسيون دو بريز اون شارج، والا كان في المغرب كديروا اتيستاسيون دو بلوكاج ديال 8 المليون ونص. ولا بغيتو تزيدوا ان اوتر غارون تقدروا تزيدوا بيرسونيلمون درت دو غارون برينسيبال وفاكولتاتيف. دونك البرينسيبال في المغرب و لوتر غارون في فرنسا وبلوكيت، باسكو الا ما كنتوش غتبلوكي وخص الغارون برينسيبال هو اللي يكون في فرنسا. ابري كتكون عندكم كوا دوطر صراحه ليبرجمون والبلوكاج هما اهم حاجه كتكون في الفيزا.
J'espère نكون فدتكم واخا غير شويه. لا نسيت شي حاجه ولا si vous avez des questions n'hésitez pas, je vais essayer de répondre à كاع les questions اللي عندكم. Je vais essayer de faire d'autres vidéos الا كنتو باقيين زعما بغيتو تعرفوا d'autres choses, n'hésitez pas.